Swarovski لما نضطر نحط اكسسوار. من بعد ما نظفنا البشرة مزبوط ونقينا الليزر اللي بدنا نحطه، بناخد من قدام لورا، بدنا نحطها بطريقة تلزق مزبوط. نقينا نوعين ليزر تنعمل شي original وحلو. هلا بدنا نبلش بالرش. بدنا ننتبه نحن عم نرش ال product ما نظهر لبرا كتير لما نضطر ننظف كتير. بدنا نجرب كل محل أكتر من مرة من هيك تياخد اللون الغامق اللي نحن بدنا إياه. بنشيل اللازق مزبوط بطريقة عمهلنا. بهيدي الطريقة. من بعد ما خلصنا ونظفنا الرسمة رح نبلش نحط ال Swarovski عليها كرمال الدنيا. الستراس Swarovski واللولو الابيض بيكون زينا الوشم المؤقت على ايدك.